من الطريقة دي شايفين اهو. بقى الواحد ناقص يا اخيرا بعد محاورات ومناوشات ومناورات وكل الحاجات اللي انتوا تقدروا تتخيلوها، الحمد لله الحمد لله الحمد لله جوزي وافق انه نروح المصيف. وما تتعشموش يعني، مش هقول لكم اسبوع والكلام ده كله، لا مش اسبوع، ما عندناش احنا الكلام ده. هو يوم اعمى هروح كده ابص على البحر واجي تاني. عارفين انا عندي شعور بايه دلوقتي؟ عايزه اعمل كده يعني، بس جامد يعني، بس عيب الراجل ممكن يقول له ليه اتعفرت ولا حاجه. فما علينا. بصوا بقى هنعمل ايه النهارده. قلت بقى ان انا بقى في مصيف بقى وجو وبحر ووجه الحسن، اكيد مش هقول كده، لا وجه الحسن معايا، ميه وبحر ووجه الحسن وكل حاجه حلوه الحمد لله رب العالمين. فقررت اعمل معايا شويه سينامون. طبعا انتوا عارفين لو دخلتوا عندي على القناه او لو انتم مشتركين، ولو لسه ما اشتركتوش اتمنى لو تشتركوا في قناتي. وانا فرحانه كده ومزقططه دلوقتي، بعيدا بقى عن الذبح والسلخ والحاجات دي كلها يعني. هنعمل النهارده شويه سينامون. هعمل النهارده شويه سينامون بقى كده حلوين، وهعمل باذن الله فطيره مشلتته، وهجيب شويه تسالي وشويه جبن وحاجات وفين وكده يعني، حاجات نوشف على قد ما نقدر يعني. والمناكير قولوا لي ايه رايكم فيه. بس ودلوقتي بقى ان انا هروح نصيف بقى، يلا خلينا ندوس بالمره يعني، فهحط مناكير كمان يلا مش مشكله، او اكله دور لو ممكن يكون له مسمى تاني. بصوا تعالوا اقول لكم حاجه. استنى اوبا، اعملي ايديكي كده، شايفين ايه ده؟ ده فرز غدوده وشكلها حلو في المناكير صح؟ هتوصل ماما جي اخيرا. هدير هتبلبط، بس على فكره هدير بلبطت قبل كده مع خالتها، لما خالتها بتروح المصيف ولا حاجه بتاخدها معاها. ما علينا، تعالوا بقى ندخل بقى على السينما بقى واقول لكم هنعمل السينما ازاي النهارده. بجد انا عايزه اشكر الناس اللي وقفت معايا وساندتني وما زالت بتدعمني وتدعمني، سواء كان بكومنت حلو سواء كانت بكلمه كويسه بقراها ليكم. بجد كل الكلام الكويس ده كله انا يعني بيديني طاقه ايجابيه ان انا اكمل. اي نعم انا لسه القناه عندي ماسكه شويه ولسه مفيش الدنيا كده، بس يعني الحمد لله. طول ما انتوا ورايا اكيد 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 هبقى حاجه حلوه. المحتوى الناجح، المحتوى اللي ما فيهوش اي اساءه، المحتوى اللي دايما كله تعليم، انا متاكده ان انتوا كمان اللي هترفعوه. تعالوا بقى نخش على السينما عشان مطولش عليكم الفيديو. وده يا جماعه مقدار كيلو بالظبط كده. انا عملت الدقيق وده اللبن فضيته في الكيس، ودول بيضتين هطقشهم، وبعد كده هنزل بشويه فانيليا، وده الخميره، ده كيس خميره، وده كيس بيكنج باودر، وهنا معلقه زبده حلوه محترمه كده يعني. حطيتهم بقى كده كلهم مع بعض في الطبق عشان كانت الحله ضيقه. نمسكهم بقى نعجنهم، وهنكمل بميه على فكره يعني، لو عندك لبن كمل بلبن، ما عندكيش لبن كمل بميه زي ما انا ما عملت عادي خالص. ونفضل نعمل في العجين لحد ما تبقى. بقول لكم المصيف لحس دماغي، اليوم الفسحه يوم واحد فسحه لحس دماغي. امال لو هروح اسبوع كان عمل ايه؟ تعالوا شوفوا الكارثه اللي انا عملتها. العجينه كانت فل ومتفل و14، وانا بقى بعد ما خلصت العجينه افتكرت ان انا ما حطيتش السكر اللي المفروض احطه في العجينه عشان اللقمه تبقى طعمها حلو. طيب نتصرف ازاي؟ هو كويس ان دي غلطه اتعملت حتى عشان برضو تعرفنا ازاي نتصرف في امور زي دي. العجينه اتعملت ومية مية واخر روقان، ونسينا السكر. بصوا دول شات لبن او شات ميه عادي، ده في دفتهم علشان يدوب السكر بسرعه كبيره. حطيت فيه كميه السكر اللي المفروض احطها في العجينه اهو، شايفين؟ دول شويه قد كده صغنطتين، حاطه فيهم بقى السكر اهو، هحطهم كده اهو، هلمهم بقى واوريكم العجينه بعد ما اخدت اللبن والسكر يعني الى حد ما برضو حلو لسه بقى. وهنا بقى بدات اعمل الصوص الكراميل. حطيت السكر لحد ما بقى اللون ده، نزلت بمعلقه الزبده كده على طول. طبعا النار زي ما انتم شايفين انا مهديه النار. هقلب وانزل بميه سخنه، ايوه بميه سخنه مش لبن ولا حاجه، والله احلى كراميل. ورجعت كده بقى غطا فانيليا حلو كده. بقى هبدا صوص الجبنه. عملت علبه جبنه مثلثات كيري، علبه جبنه مثلثات معلش، ومعاها معلقه زبده محترمه كده حلوه. وكنت حاطه في البوله نص كوبايه سكر،
ضربته في الخلاط وزي ما انتوا شفتوه كان قوامه بالشكل ده. هنا العجينة كانت اختمرت، بدأت بقى فيها شغل بقى زي ما انتوا شايفين كده. وهنا بتحصل كارثة تانية، بقولك مهم الكوارث. الشبكة بتاعتي باظت واضطريت ان اعملها. على فكرة انا حاطة دقيق كتير، ده لان العجينة طبعا ايه لما عملت المية ام سكر في المية اللبن ابو سكر اللي في الاخر كان طرى مني العجينة شوية، بس طبعا هنتصرف فاحنا نحط دي. ودي زبدة طبعا انا مسيحها ومخليها. هنا ده نص كوباية قرفة مع ربع كوباية كاكاو مع كوباية الا ربع سكر سنترفيش اللي هو سكر الحرش. وزي ما انتوا شايفين كده عملت مرة بالسكينة، وبصراحة لقيت بالفتلة احلى بكتير. شوفوا بعمل دي قاعدة كده، القاعدة ليها كده. والله شات سينابون يا جماعة مالهم حل، كانوا عايزين بس كده اللي يقعد ويظبط نفسه. التكة دي بقى هتوديلك السينابون في حتة تاني، هتخلي السينابون مش قادرة اقول لكم الهشاشة والطعم اللي بيبقى فيه ازاي. اعملوها وما تخافوش، هي كل الحكاية انه بياخد وقت طويل سنة. يعني لو بالعادي بياخد معاك نص ساعة، باللبن ممكن ياخد مثلا ساعة الا ربع. يعني حتة اللبن دي بتخليه اخر شوية. في ناس بتحط كريمة، بس بما ان الكريمة غالية يعني فاللبن كويس وبيقضي كمان نفس الغرض. اهو بصوا بحط يعني حطيت في الصاج ده حوالي نص كوباية لبن او كوباية الا ربع لبن، مش كتير يعني ولا حاجة بسيطة، بس بتودي معاك السينابون في حتة تانية. حبيبة قلبي لو لسه مشتركتيش في قناتي بجد اتمنى تشرفيني في القناة وينورني اشتراكك. قسما بربي مليح حل تحفة. اما هنا بقى يا ولاد حبايب قلبي انا طبعا كميه السينامون اللي انا عملتها اخدت اللي في الصينيه معايا المصيف اللي هما في الصاج، واللي في الصينيه شلتهم في التلاجة. قلت عشان لو ملحقناش حاجه في المصيف ولا حاجه نيجي ناكل هنا. وبالفعل وقد كان انا اخدت معايا في المصيف وملحقتش اصور لان التليفون بتاعي فصل، ما عرفتش اصور بقى لاخر النهار. المهم جيت بقى هنا جبت واحده من اللي كانت في التلاجة عندي وعملت عليها، حبيت اوريها لكم. والله يا جماعة حتى بعد ما قعد الفترة دي وكده قعد حوالي 3 4 ايام اهو في التلاجة. ولما جيت دوبك ان انا عملت لكم المقطع الاخير ده، وكان بسم الله ما شاء الله عليه. يعني اللهم بارك، صدقوني لو مشيتوا على الطريقة دي هتلاقوها تحفة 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 تحفة. شايفين بتقطع ازاي بسهولة؟ شايفين الطريقة بتاعته مش ناشف ومش قاسي، وكان بسم الله ما شاء الله عليه. لو وصلتوا بقى لحد هنا ما تستخسروش في اختكم واحد لايك وكومنت، واتمنى اشتراك لو كنتوا لسه مش من مشتركين القناة بتاعتي. ومع السلامة يا حبايب قلبي، وفيديو جديد بإذن الله.